السلام عليكم أعزائي المشاهدين، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة، وإن شاء الله يلقاكم هذا الفيديو بأحسن الأحوال. دائما في البداية نقول اللهم صل على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام. أما بعد، اليوم خرجتكم شوية على الكوزينة وشوية على تكسر الراس وكل شيء. اليوم ديتكم المعرض الورود الخاص اللي داروه في مدينة البليدة. حبيت نشارك معاكم هذو الصور، هذا الفيديو. كاين بزاف اللي ما حضرش الافتتاح وكاين بزاف اللي بعاد، حبيتكم تشاركوا معايا هذو الصور وهذا الفيديو، تشوفوا الازهار اللي كاينين، تشوفوا كل شيء. درت لكم شوية شوية مقتطفات كما حنا نقولوا. الافتتاح تاع اليوم كانوا هادو 3 دراري ما شاء الله، 3 بنات هما اللي استقبلوا المير. وهنا داروا الابواب، شوفوا كما كنتوا تشوفوا هادو وكشغل صورت لكم شي شوية الابواب. داروا باب الجزائر، باب الرحبه، باب السبت، باب القبور، 7 ابواب تاع مدينة البليده. ما كاينش اللي ما يعرفش 7 ابواب تاع مدينة البليده. صورت لكم شوية شوية هكايا باش تشوفوا. هنايا هنا دايرين بلاكا تاع مرحبا بكم في معرض الزهور. شوفوا هذو البنات ما شاء الله تبارك الله، ربي يحفظهم ان شاء الله، ربي ينجحهم ان شاء الله في قرايتهم. هنا حبيت تشاركوا معايا اللحظة اللي كان وصل فيها المير، دار الافتتاح. كم عارفين كيفاش يديروا، يقطعوا هذيك الحاشية وكل شيء، الافتتاح وخلاص. المهم حبيتكم تشاركوا معايا هذه اللحظات، اللي ما كانتش حاضره تشوف هنايا في الفيديو حتشوف كلش. كما شفتوا خياتي، لأني متفكر في الحالة حول نشر في الاستفسار في الإطار، لكن الأزهار هي البليدة. أول هذه الحياة التعليمية مجموع فقط، احنا نعيش كبشر، ما نعيشوش أدنى من البشر، نطلبوا العلياء ونتركوا القرباء. إذا وصلنا لهذيك الدرجة رانا عايشين كما بغينا ربي عز وجل. خليت لكم هذا الصوت باش تشوفوا. هنا كانوا عطاو كل واحد عطا كلمة، ما كانش الصوت مسموع مليح، بصح حبيتكم تشوفوا. هنا كانوا دايرين normalement بلاكا تاع باب الرحبه، كانوا مازال ما لصقوهم، كان الصباح. هنا ديتكم بعد الافتتاح وكل شيء، ديتكم تشوفوا الازهار، ازهار ما شاء الله مختلفة اللون والاشكال والالوان. ما عندي ما نقول لكم خياتي، تروحوا وتشوفوا بنفسكم. انا ما نكذبش عليكم، هذا بوغانفيل يعجبني بزاف بزاف، فيه عده الوان واشكال، كاين الشارجي وكاين اللي لا لا. ما شاء الله. شوفوا الابيض ما شاء الله، اللون الابيض ما شاء الله، كاين حتى ال orange. شوفوا الازهار ما شاء الله، قلت لكم كاين بزاف بزاف انواع. وكاين هذه اللويزه ثاني تيزانه، هذه اللويزه ثاني ريحتها ما شاء الله. والله ما نكذب عليكم في الاسعار خياتي، normalement 25000. شوفوا الاسعار ما ركزتش عليهم انا بزاف، تروحوا وتسقسيو كل واحد كيفاش يبيع. تبدا من نقله كيما حنا نقولوا، هذوك les pots الصغار يبداو من 5000 وطلع، 5000. كاين انواع يقول لك 10000، كاين 15000، كاين 20000، 25000، كاين حاجات سقسيت عليهم يقول لك حتى ل60، 65. وهذوك الكبار شجروا كامل من 100 وطلع، من 100 وطلع. شوفوا هنايا كان ثاني هذا يبيع في الازهار، يعني الازهار طبيعية كان يبيع فيهم. يعني مدونا كامل في الافتتاح، مدونا كامل ورده ورده. انا ديتها في الاحمر. شوفوا هنايا، شوفوا هنا هذو الاشجار ثاني الكبار، هذو ما سقسيتش عليهم في الحقيقة، بصح باينين السعر تاعهم باللي غاليين. شوفوا كيما منيكشه، كيما القرنفل، قلت لكم الاسعار من 25,000، 30,000، 35,000. شوفوا كيما هذه النقلة الصغيرة تلقاوها حتى 5000، 5000. شوفوا خديوجه، خديوجه ما شاء الله، خديوجه الدربوز، على بالي كامل تعرفوها. خديوجه تاع الدربوز، يعني هذيك اللي الخديوجه اللي كيما حنا نقولوا تطلق روحها، تعلقيها وتهبط خديوجه. يعني كاين قذيفه، انا نعرف انواع ماشي بزاف، كاين حبق 7 سنين، الحبق العادي، كاين انواع واشكال، منيكشه، البها، زيد خديوجه، يعني كاين بزاف بزاف انواع. تروحوا وتشوفوا يعني بنفسكم. انا هذا هو bougainvillée اللي قلت لكم عليه. شوفوا كيفاش يجي، هذا ما jamais شفته في الحقيقة، هذه المرة الاولى اللي شفتو. شوفوا كيفاش يجي، يعني نوع مختلف. شوفوا هاوليكم الحبق، حبق 7 سنين، هاوليكم واسمو، قولوا لي عليها يا ربي نسيتها، الفيجله. هاو الحبق العادي. كاين بزاف انواع، قلت لكم تروحوا وتشوفوا بنفسكم. يعني حبيت نشارك معاكم هكا مقتطفات، يعني نعيشكم الجو واللحظات وكلش. حبق 7 سنين خياتي ما شاء الله، ريحته واو، ريحته بزاف شابه. شوفوا هذه من هذه تاع الاخر، الله ما سميتها. هنا كانوا مازال ما جاوش الغاشي، هنا صورت شوية كانوا مازال ما جاوش الغاشي خياتي. ومن بعد كات يعني كان توافد ما شاء الله، يعني كان توافد كبير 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 ما شاء الله. كما راكم تشوفوا يعني هكا درت لكم فيديو هكا من بعيد تشوفوا الساحة كيفاش. يعني هذه خطه داروها في باب السبت، اللي ما يعرفوش في باب السبت ساحة الحرية في باب السبت، اللي ما تعرفش تسقسي تقول له وين جاية باب السبت يحطك في باب السبت، كي تلقايهم كاع صاير داير في ساحة الحرية. ثم راهم حاطين يعني انواع واشكال. هذو les cactus هذو ثاني شابين. هنا هذا يبيع واسمو حتى les produits تاع النوار، المحابس، يبيع كلش. يعني انا قلت لكم ما ركزتش على الاسعار، الاسعار كاينين هذوك les pots كاين من 15 20، كل واحد كيفاش يقول لك. هذو les cactus شوفوا ما شاء الله ثاني شابين، دايرين لهم هذوك الاحجار ملونين، يعني مستكين الحالة ما شاء الله. واللون الاحمر زاد طبع المعرض، يعني جا ما شاء الله. وما كاش اللي ما يحبش الازهار، وما كاش اللي ماذا به يحط يا كان في الطاقة تاعو، اللي ما عندوش وين يحط في الطاقة. يعني قلت لكم هاو النعناع خياتي، شوفوا النعناع هذا داك اللي ملهي نعناع المحمود يا خياتي، واش الاسماوات راحوا لي. شوفوا القارصه ما شاء الله، هذه قرصة خضراء زعما طابتش. كاين واحد ثاني ويبيع فيها صفراء، كاين حتى تشوينه خياتي، تشوينه يبيعوها. شوفوا يعني ما شاء الله، انا عجبوني الازهار. شوفوا les roses ما شاء الله، شوفوا الالوان، قلت لكم مختلفة الالوان والاشكال والاحجام. كاين حتى تاع هذيك اللي دير les bouquets، يعني ديروها في القاعة وتطلع ودير الورد بوكيه. شوفوا النعناع، النعناع حتى هبط صورته لكم ما شاء الله. شوفوا هنا كنت نسرع شوية في الفيديو، يعني باش نديكم كامل الاماكن. ياسمين، شوفوا الياسمين. وثاني حاجة اللي ركزوا لي عليه هذه قارصه خياتي، شوفوا قارصه تاع quatre saisons، سمعوا هذا العصافير. قلت لكم خياتي هذيك القارصه تاع ال quatre saisons تجي حمراء من الداخل، تجي ما شاء الله. هاي باب واحد اخرى، هذه مش عارفه باب السادسة ولا الباب السابعة. المهم قلت لكم داروا 7 ابواب، يعني داروا 7 دخلات، كل دخله سماوها باب السبت، باب الرحبه، باب القبور، باب الزاوية، باب خويخه. يعني المهم سماو 7 ابواب تاع بليده. قلت لكم شوفوا هنايا ثاني صورت لكم خديوجه، هاك خديوجه ما شاء الله. هذاك نسيت واش يعيطولو، والله غير كاين اسماواتهم راحوا لي خياتي. قلت لكم كاين حتى تشوينه. شوفوا bougainvillée، شوفوا هذا اللون شحال شباب، الله يبارك ما شاء الله خياتي. شوفوا les roses هاو تاع البوكيات، شفتوه هذا هو. المهم عشتوا معايا شوية اجواء. وكاينه حاجة ركزوا لي عليها، الفل خياتي. ما شاء الله ريحته ما شاء الله. دوك راني درت لكم صورته يعني شوية شوية، قلت لكم الفل ما شاء الله. هاوليكم الفل دوك تشوفوا خياتي، شوفوا هاوليكم رحت حتى ليه وريت لكم الورده تاعو. شوفوا يجي كل ياسمين هو فل. واش نقول لكم ريحته خياتي، واش نقول لكم، ديريه في السكريه الله الله ديريه في السكريه يطلق هذيك الريحة تشربي قهيوتك. واش نقول لكم، شوفوا خياتي العذرة، هاي العذرة، العذرة مازال ما نورتش، دوك تنور خياتي العذرة تنور ما شاء الله. كاين في الابيض normalement العذرة، كاين في ال rose، كاين حتى في الاحمر. الاحمر قليله شوية، قليله في الاحمر. شوفوا هاي القارصه الصفراء، ها هي القارصه الصفراء. قلت لكم يبيعوا كلش كلش، قلت لكم حتى التشوينه خياتي. انا المهم صورت لكم شوية شوية. شوفوا العذرة، العذرة حمقولي على العذرة، العذرة لازم في وسط الدار، اللي عندها وسط الدار لازم العذرة تحضر. ما نكذبش عليكم، انا في دار جداتي في دار الكبار كامل عندنا العذرة، ما نكذبش على خياتي. الفل لازم. شوفوا les roses، les roses ما شاء الله، قلت لكم شغل دالي عقلي الغالب شوفوا les roses ما شاء الله. هاو تاع les bouquets خياتي ما شاء الله هايل. شوفوا التراب، التراب ثاني يبيعوه تراب، يعني اللي ما عندهاش تشري ودير تراب شباب ولا غير هايل التراب. شوفوا خديوجة على الانواع. شوفوا حبه تاع القارص، هاي التشوينه خياتي، سجادة تاع التشوينه دايرة الله الله. هاي باب واحدة اخرى خياتي، يعني داروا مه هاي التشوينه صورتها لكم، هذه اللي يديروا بها المعجون خياتي، التشوينه اللي يديروا بها المعجون. شوفوا كانت ما شاء الله الشجرة. شوفوا يعني المهم صورت لكم هكا باش تشوفوا. هذه هي يعني هذا هو النهار تاع اليوم. خليتكم تشوفوا كامل واش حطوا واش ما حطوش، والخير مازال. normalement هذا المعرض يستمر شهر كامل، شهر صافي. كانوا déjà عندهم وقيلا سمانه من اللي حطوا، كانوا يوجدوا اليوم الافتتاح. هذيك هي طولهم شهر، طولهم شهر في يديهم، يعني اللي بعاد يقدروا يلحقوا، مازال باش يغلقوا، مازال باش يغلقوا المعرض. شوفوا هاي الباب، باب اخرى. هذا مكان خياتي. المهم انا ديتكم كاع شفتوا واش كاين. ايه كيما هنايا حاطين حتى قولوا لي عليه المزهر مقطر. هنا ديتكم شفتوا زهرة البرتقال، ماء زهرة البرتقال. هذا حط بزاف انواع تاع الضرو. المهم زيت الضرو، زيت اللوز، النعناع، الخزامه، حط بزاف بزاف انواع. وكاين واحد اخر او حط من الجهة الفوقانيه خياتي، حط ماء الزهرة مقطر خياتي اللي تحب، او 30,000 سقسيتو هذاك 30,000 ماء الزهر مقطر وماء الورد مقطر. ويبيع حتى زيت الخروع وهذوك الصوالح، يعني شميتهم ريحتهم ما شاء الله. ماء زهر، الماء زهر مقطر والماء ورد مقطر، يعني ما شاء الله. داير حتى تاع الشعر l'essentiel، وحط بزاف les produits، العسل. انتوما شقاو وشوفوا خياتي، شوفوا بعينيكم. هنا حبيت نختمها بالورد كيما بديتها لكم بالورد، نختمها لكم بالورد ونخليكم تكملوا تستمتعوا بالمنظر بلا ما نهضر انا يا خياتي. ما بقى لي غير نقول لكم ما تنساوني جمجمولي، واللي مازال ما اشتركت في القناة نقولها تشترك وبارطاجيو خياتي، الله يرضى عليكم.